احكي قدامنا، لا تحكي ورانا. كفو كفو سنيدي كفو. يا زلمه، مو اعجاب، مو اعجاب، مو اعجاب، والله مو اعجاب. والله بدي اشكيلها، في عندي مشكله، مشكله، في عندي مشكله. لا لا، ما العب جوله، لا لا. guys، اعتذر كلش، اريد انزل، عندي سالفة ويا متابعاتي متحلفه بيهم. تمام. ان شاء الله معيوده اشواق، نورتيني يا قلبي. حبيبي، فدوى الوجه، تشرف يا عمري انت حبيبي. على اهلك وسلمنا على وانا الوالد. لا اشرف. البدور، تحياتي لك ونورتوا كلكم جميعا. حبيبتي، شرف لنا عمري، يلا bye bye. طيب. يلا. مع الف سلامه. يلا bye bye. حال حال. ايش مالك؟ ايش بيك؟ اظل اعلي، اظل اسولف، اظل احكي، خايبات وحق هذا الله طلع على لساني شعر، والحايط هذا الدوم اقعد هنا وافتح live صار خبره من ورا الحكي الاحكي. ايش قد سوالف كان يمي وانا ساكته وحبابه، ايش قد عدكن طلايب وانا ساكته وحبابه، ايش قد تفدقن وانا جخيط وراكن واسدسد بسوالف، صح لو غلط؟ صح. سوون بالكوكب وانا جاي وراكن اخيط، صح لو غلط؟ ينادي صح. ها، ايش مالكن خايبة علي؟ الله سوليف، لعبت بيها حظ ولا جارة بيها حظ، ولا هاي جوارين بيهم حظ، ولا قرابة بيهم حظ. منين ما التفت العالم فشلاتني وخزياتني ومطلعات عيوبي للعالم والوادي. كان غير بيناتنا اخيات وحبيبات، ووحده تضم للثانيه ووحده سند للثانيه. ايش ما كان خايبات، ما بي كان حظ، وحقها تظل علم بيكن وما بي كان حظ. بعدنا ما حكينا ويا هذا او الزلاطه، رحت أنا هناك حكيت وفضحتني. عيب عيب، ما يصير. السالفة بالبيت تظل بالبيت، ما تطلع برا. كم وحده فلفلها حار وكلش قابه هرموناتها وغيرتها ومسمومه، حبت تحكي وتطعن. عوفيها، ما علاقة بيها. شلون تروح تقول له 17 سنة وابنها عمره 15 سنه؟ كبرت الولد سنة ونص، تو طب ال 14 سنه، ما صار له شهر، ها سويتيه 15 سنه. يا رب ان شاء الله يكبر ويصير 20 و30 و100. بسيط، انا لك بسيط بسيط بسيط. بخيرهم ما خيروني وبشرهم عموا علي، بخيرهم ما خيروني وبشرهم عموا علي. انت ينطبق عليك كان هذا المثل زين، اسمك بالحصاد ومنجلك مبتور مكسور مشفص من وراك. هذا الله هذا strawberry. يلا بسيط، انا لك اوقفي، صعد انقستات وياي، اوقفي، انا لك.